هدى للمتقين
ربهم وأولئك هم المفلحون إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد درود بیت المقدس فرد ثواب نال بسم اللہ دے واسطے خدا دے نبی سائیں دے وسیلے نال امام علی مقام دے وسیلے نال اسد طالب قبلت الدنيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اغسل ثواب هذه الكلمات الطيبات الزاكيات وجميع هذه الأشياء إلى أرواح جميع الأنبياء خصوصا إلى روح حضرت أحمد مجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى أزواج الطاهرات
बनातिल मुकर्रमात व इला अरवाह खुलफाइल अर्बअ व साइर सहाबत मिनल मुहाजिरीन वल अंसार व इला अरवाह शुहदाए बद्र व शुहदाए उहद व शुहदाए करबला व इला अरवाह ताबिईन व तबिअ ताबिईन व इला अरवाह आबाइना व उम्महातिना व इख्वानिना व मशाइखिना व असातिज़तिना व जमीअ मुतअल्लिक़ातिना व इला अरवाह المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح هذا المرحوم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين إنا لله وإنا إليه راجعون सारे में के मरहूम ने मग़फ़िरत बख्शिश वास्ते इज्तिमाई दुआ